علاش؟ خليك في داركم، انا ما مسالياش، انا ما نسالي حتى لشهر 9، حتى الدخلة ديال المدرسه. واش داروا لي بالسبان؟ واختي اختي اختي، شوفوا، انا تنصح نصيحه، كنصح كاع البنات اللي باغيين يديروا السوشيال ميديا، كنصح كاع البنات اللي باغيين دابا يديروا نقول لك السوشيال التليفون. ميديا. خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، السوشيال ميديا بحر. قال لك خوك في الحرفة عدوك. غد وكلبه وجلس يا بنت. قال لك خوك في الحرفة عدوك، غتلقاي اعداء ديالك غينافسوك في اليوتيوب وتقدري توصلي معاهم حتى للمخزن. باش تعرفي الا هنا بغيتي باش ديري تعرفوها راه السوشيال عندها ميديا، حاولي ما تدخليش شكراً عندك كارينا البنات، حبيبة. العيالات ما تدخليهمش عندك، من غير الا كانت شي مرا عندها 60 عام، 70 عام، شاده التسبيح، هذيك هي اللي تدخليها. اما راه كاينين شي شاب دخليها 60 عام، 70 عام باش تفتخيها. واش نقول لك، كي دايرين صحاباتك في ال groupe؟ يا سلام سلم، شعلات. المهم باش تعرفي سمعوا اش تقول. الا بغيتي ديري شكرا السوشيال حبيبه ميديا، كارينا. حاولي ما تدخليش عندك البنات، العيالات ما تدخليهمش عندك، من عميقه. غير الا كانت شي مرا عندها 60 عام، 70 عام، شاده التسبيح، هذيك هي اللي تدخليها. اما راه كاينين شي شارفات عندهم النواطر، عندهم الشيب، والحاشاك ديالهم باقي تيديروا هكا، باقا باغا دير هكا. باقا باغا الزباقلو، 50 عام و60 عام وباقا باغا الزباقلو. ها تطلع معاهم حتى المخزن باش اش توليتي تكتبوا ليها في القناة ديالها هيام حبيبه. ايوا ها انتم شدوا. الا بغيتي ديري السوشيال ميديا، حاولي ما تدخليش عندك البنات، العيالات ما تدخليهمش عندك، من غير الا كانت شي مرا عندها 60 عام، 70 عام، شاده التسبيح، هذيك هي اللي تدخليها. اما راه كاينين شي شارفات عندهم النواطر، عندهم الشيب، والحاشاك ديالهم باقي تيديروا هكا، باقا باغا دير. دابا نتوما سمعتوا باقي ديالهم تيدير هكا، يسحبكم هكا زعما تيشعل، ولا راه قالت لكم تيدير هكا. راه فرق ما بين هكا كيشعل وما فرق ما بين هكا تينغل، فرق كبير ما بين الشعيل والنغيل. هي راه مي قالت هكا راه قالت باقي ديالهم تيدير هكا هكا زعما كينغل نغيل، ما قالتش هكا زعما باقي كيشعل. لا، انا غير صححت المعلومة الاخوان، حتى انا اللي كنشوفها. شاده التسبيح، هذيك هي. هنا راه حيت عندي الاسم ديال قناتي الاولى محطوط هنا، داكشي باش بغيتش نحطها لكم. كاين غل فيه الدوده، ماشي هكا زعما راه كيشعل، non، فرق كبير ما بين كيشعل وكينغل. تدخلها. اما راه كاينين شي شارفات عندهم النواطر، عندهم الشيب، والحاشاك ديالهم باقي تيديروا هكا، باقا باغا دير هكا، فهمتي؟ انا ننصحكم نصيحة البنات اللي باغيين يديروا السوشيال ميديا، ما ننصحكمش تدخلوا العيالات، خصوصا الا كنتي زوينه، حيت غيشبعوا فيك سبان وغادي يحسدوك، وخصوصا حنا عندنا الغيرة في المغرب او متداوله عندنا الغيره، ما نكذبش عليك، اكبر بلد فيه الحساده هما المغاربه، وما داكشي اللي تنعممش. كاينه بسمه. كنعممش، انا راه مغربية وماشي محساده. ايوا المهم هنايا باش تعرفوا اخوتي بانها راها عندها الفيسبوك. وملي كنت كنقول، حيت كانت غير مسالة وقت انني نقلب على داكشي اخوتي اللي كنحط، OK. فلذلك الاخوان والاخوات تنقول لكم نتلاقاو الاخوان في تيك توك. كنتمنى تكون هاد الساعتين ونص دازت زوينه، وكنبغيكم وتنحبكم ونموت عليكم، كنموت انا على باباك. ونتلاقاو اخوتي في تيك توك، وكنتمنى تكون دازت معكم جليسه زوينة bien sûr كما العاده، وراكم عزاز على قلبي، je vous aime énormément. ونتلاقاو الكبيدات ان شاء الله غدا. الناس ديال اليوتيوب نتلاقاو غدا ان شاء الله في live.